ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ احنا النهارده هنلعب لعبه الاب واولاده. الاب دلوقتي رايح يصحي ابنه محمد. اصحى يا محمد، يلا اصحى عشان تروح المدرسه. حاضر يا بابا، انا هصحى اهو. وملك كده صحيت لوحدها بقى. اما اروح كده بقى اشوف بابا ومحمد صحي ولا لا. صباح الخير يا محمد. صباح الخير يا ملك. شربت اللبن؟ لا لسه بشربه اهو. هو فين بابا؟ راح يجيب لنا الفطار يا حبيبتي. ماشي يا محمد، انا هصب اللبن اهو وبعدها عشان نشرب بقى. اما اشرب بقى عشان لما اروح المدرسه ابقى قويه كده. الاب بقى، اما اروح بقى اجيب الاكل للاولاد. يلا بقى علشان اروح اجيب الاكل للاولاد. يلا بقى اخد كده باسكت الطعام واروح اجيب اللبن اللي هو الحليب. احط كده اللبن وبعدها هحط البيض. اروح بقى على رف البيض الالبان، احط البيض كده وعلشان اروح احاسب. وبسرعة بقى كده اروح احاسب وبكده اكون روحت البيت. اعمل بقى كده الفطار للاولاد. ايوه كده، افتح الشعلة. اروح بقى كده على التلاجة، اروح اجيب البيض عشان اقليه. اروح كده التلاجة اجيب البيض. جبت البيض، ايوه كده عشان اقليه بقى. واو كده تمام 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 قوي. كده طش البيض بقى وبعدها احطه بقى على الطبق علشان اوديه لملك ومحمد. يلا بقى كده تمام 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 كده كله تمام. يلا بقى عشان كده اخرج بقى كده ان شاء الله عشان ما نتاخرش على المدرسه والشغل. يلا يا اولاد كله يلا. اول ما اروح بقى البس عشان الشغل. اديني لبست اهو الحمد لله. ايوه كده عشان الشغل. اروح بقى كده عشان البس. لبست خلاص. يلا يا ولاد عشان نروح المدرسه. يلا يا بابا، يلا يا بابا بسرعه يا بابا. ماشي يا حبايبي. يلا بقى كده عشان نروح. ايوه كده كده تمام. اقفل الباب بالمفتاح. كده قفلت الباب. يلا يا ولاد اركبوا العربيه. ماشي يا بابا احنا ركبنا اهو. يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. امشي كده بسرعه. يلا يا بابا بسرعه يا بابا. يلا يا ولاد انتوا وصلتوا عند المدرسه اهو. انزلوا يلا. ماشي يا بابا. سلام سلام يا بابا. نروح كده بقى الشغل بتاعي بقى. بسرعه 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 عشان ما اتاخرش اكيد. كده انا كده بقى وصلت الشغل. خش بقى بسرعه بسرعه عشان عندي اجتماع مهم جدا. عندي اجتماع مهم جدا. نمت شويه. السلام عليكم، ازي حضرتك يا مديره؟ ازيك عامل ايه؟ الحمد لله. استأذنك عشان بس عندي اجتماع مهم. اتفضل. اطلع كده بقى بسرعه في الاسانسير. بسرعه بسرعه في الاسانسير. يلا بقى كده انا طلعت. اطلع بقى كده كده. ايوه كده. دخلت بقى كده. السلام عليكم. وعليكم السلام. انا النهارده اللي هشرح لكم هنعمل ايه في الشركه. طيب اتفضل اتفضل. طيب يا تمام يا فندم، شكرا شكرا. اشرح لكم بقى دلوقتي هنعمل ايه في الشركه. عايزين نعلي الشركه دي وعايزين نوطي الشركه دي. طيب يا فندم تمام. وعايزين نعلي البرج وعايزين نعمل مول وعايزين نعمل كده بقى. اكون خلصت الشغل اروح بقى للولاد عشان ما اتاخرش عليهم. بسرعه بسرعه اروح للولاد عشان ما اتاخرش عليهم. يلا بسم الله كده اروح للولاد بسرعه بسرعه. خلاص وصلت للولاد. اركبوا يلا. حاضر يا بابا. عملت ايه النهارده يا محمد؟ احنا النهارده يا بابا خدنا عربي ولعبنا. الميس خدتنا لعبنا في الجاردن في حصه الالعاب. وانت يا ملك؟ انا يا بابا النهارده خدت حساب وانجليزي وبرده كان الميس لعبتنا في حصه الالعاب في الجاردن. ماشي يا حبايبي ماشي.
وبكده يا اصحابنا نكون خلصنا الفيديو. لو عجبكم ما تنسوش تحطوا اللايك الكتير والسبسكرايب عشان اعرف ان هو عجبكم، واعمل لكم منه الجزء التاني. وباي. ما تنسوش تحطوا اللايك والشير، وسلام.